بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما عندنا boîte هذه تاع هربين هكذا خوتي، لحقتنا من ولاية ميلا. المهم راح نديمونطيوها ان شاء الله على بركة الله ونوريكم فيها رحيان، normalement فيها رحيان هكذا خوتي. حطوا في ال support، ايا تكل على ربي ابدا تحل. شوف نحي، تشوف هادو زوج بولونات هادو بال douze بال douze، هاك ال douze لو كانت في يدك. هاي حل حل، زيد زيد activer برك. ايوا هذا، هيا زيد حل. شو هذا ال sélecteur، زيد هيا زيد. ها واحد، هذا حل، هذا هو اللي شفت ال sélecteur حل. نحاول نسمي السوير هذاك، نحاول كاش. تنحي شوية. bon شوف الرولمه هذه حطيناها نبعدوها هذه منا هكذا. bon نزيدو نحلو la deuxième partie هذه ونرجعو لكم بالخف، اصبروا علينا. La marche arrière. اغلب هاد تشوف ترقد لهنايا خاص كاين خليها تجي هذا. شوف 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 عندها بولونات منا من الداخل. ايوا شوف برا. نحاول ال mano تاع marche arrière. Bon نحلو ال système تاع الفوق تاع ال cinquième هكذا. نحيو la fourchette عطينا ال dix. شوف قلت لها دوك انا نعمر في راسي بيك انت دوك. ما فهمت والو ال batterie نحط هذا الشقاق chargeur. لاشي هي دير هكا. ها هو ماشي ملاشي ما تشارجيش كاع. لا لا chargeur. يا ودي ما تطلع زمزم. ما تشارجيش مهدي. هذاك ما تبقاش تهبل فيا دوك. ما تشارجيش ما تشارجيش. دوز وين راهي؟ استنى استنى استنى، راه rallonge بزاف، هذا طويل بزاف. طويل. جيتو لدربالة الاخر ال rotor. قلت له المغرب نجي ما طلعش خلاص. قال لي تحب تجوز لي واحد الساعة جوز لي، قلت له لا لا المغرب نجي لك الدربالة. خدمة الشكوبي هذه راني نشوفي هذه. هذا بونونات شنو محلولة؟ شنو محلولة كاع؟ سما الماشينة هي اللي تغيرت la marche. ها؟ ايه ماشي الماشينة ما زيرت فيها شوك. يا ودي شنو يتبعوا les normes تا ثاني ما تقعش. boîte خدموها ماشي محل في قهوة. ما كيما نقول لك. شنو ياكلوا في الفيل وخدموها. هذه هي، نحلوا البلاكه. تاع بورونات سخنوا. Voilà. شو ال circuit بسرعة؟ شتو صح، هاي نح شتو. لا لا ماشي هكذاك، ماشي هكذاك. ال circuit الاخر بال circuit كبير يتنحالك، ماشي بهذاك. كل حاجة وخدمها بخدمتها، ماشي هكذا. ماشي هكذا بال circuit حكمو هاك. شوف اوصل، ها ها شوف فيه، شوف ها هكذا، ها طلع. دير له منا التورنفيس، منا من جهتي، يعطيني التورنفيس. لا زوج ماشي واحد. واحد كيف زوج؟ وهذا هذا pince clips، هذيك رولمة، هذيك رولمة يا صديقي. ها هو circuit خلاص تربح. خاطي هذاك راح نخرجوه complet، ما نخرجوش هذا، راح نخرجوا la cloche حنا، ومن بعد نوبيريو. واش نوبيريو؟ دوك حنا واش نديرو؟ حنا نحيو la cloche تاعنا. كي نحيو la cloche حوسوش على ال circlips يخرج ولا ما يخرج. يدك تملي بالاخر، الاخر هذاك طلع تشوف. Voilà زيد زيد زيد، هاك دير هذيك، هاك دير هاك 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 هاك. شوف Voilà خلاص، احسن احسن. Voilà ها هي la cloche تاعك. هاك شوف حطها تشوف من هيك نقية. دركا هذه هي كل حاجة وعندها حكايتها. Bon ها فيها كيما الاخرى sélecteur كذا، ها كيما البايط الاخرين. ها 10. خلينا من هذيك درك نشوفوا حاجات اخرين. هذا علاه خرج ايه parce que يطلع هذا، غادي نشوف علاه هو يفرسي. اصبر شو دقيقة، اصبر شو دقيقة. استغفر الله. انا نحينا ال train هذا، هذه راهي وحده اللي راهي تبان عيانه. هذه هي هذه جهة. وحتى نعيطوا لمولاها ونكونفيرمي واش كاين معاكم. هكذا خاوتي normalement فيها الرحيان. هذا هو ال roulement وحده، هذا مكان. درك نشوفوا واش كاين ونتصلوا بكم. هيا انا تشوف الدوزان تاعو، دير تشوف صندوق. ها صندوق، نحي نحيها، نحي البدون تاع الصندوق. ها تشوف على كل حال خوتي، شكرا لكم على المتابعة. انا فركتناها كملناها، نحينا الدوزان، دوك نخملوا له دوزانو ونطلعوكم على واش كاين ان شاء الله. هيا صحة، بالتوفيق ان شاء الله.